عسلامة ومرحبا بكم الليلة وفي مسرح الهواء الطلق في بنزرت ضمن فعاليات مهرجان الدولي لبنزرت الدورة 43. ليلة سيكتبها التاريخ، حيث يلتقي نجم الأغنية العربية عراب الجيل الشامي وفنان الإحساس مرتضى الفتيتي، اثنين من أكبر نجوم الساحة الفنية العربية، أغانيهم حقق الملايين من المشاهدة. كما قاعدين تراو الجمهور منذ ساعات في انتظار نجمة الجيل بعد قليل في مسرح بنزرت. تابعوا هذه التغطية. وين بعت قلبي ولا نسيت كل شي، يا ما قالوا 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 ضاع. وين بعت قلبي ولا نسيت كل شي، يا ما قالوا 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 ضاع. بلدين وشحادة خدت انا غرامة رميت. مرحبا. مرحبا. عبد الرحمن، عبد الرحمن، كل ما الجمهور بالزرق. عدك عمر ما هوينا عمر يا العيد هيئتين بنظرة زوينة، يا الليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا عمر يا العيد يأتين بنظرة زوينة. بعد ايه طمنوني عنكم، انتم مركلينا؟ اشتقتوا لي شوي ولا كثير؟ وانا كثير اشتقت لكم. بدكم نسهر للصبح ونغني اليوم؟ نبلش بيا ليل ويا العين؟ مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. جيناك جيناك بنت الأصل ليا ما حد خدها من بعناد السلم ليريد العركة يقرب جيبوا السلم ياخدوا اللي يريدوا بالدار، نشد العسل واحرق قلبهم بالنار. جيبوا السلم ياخدوا اللي يريدوا بالدار. ايه طمنوني عنكم، انتم مركلينا؟ اشتقتوا لي شوي ولا كثير؟ وانا كثير اشتقت لكم. بدكم نسهر للصبح ونغني اليوم؟ نبلش بيا ليل ويا العين؟ مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. جيناك جيناك بنت الأصل ليا ما حد خدها من بعناد السلم. قلبك تأمرني الك. العمر على انا عيوني تأمرني، لو ترابحني كمان، لو تصوت انا ليك كمان، لو تناصر بعضك والله والله بس لو ترابحني كمان، لو تصوت انا ليك كمان، لو تناصر بعضك والله والله بس. اشتقت لكم كثير يا رب. جيناك جيناك بنت الأصل لينا، ما حخدها من بعناد السلم تريد العركة يقرب السلم ياخدوا اللي يريدوا بالدار. شفت العزم وحركة تضرب بالنار، جيبوا السلم ياخدوا اللي يريدوا بالدار. شفت العزم وحركة. انتم مبسوطين؟ كثير ولا شوي؟ أنا مبسوط أكثر منكم بكثير إني بيناتكم اليوم. ايه طمنوني عنكم، انتم أمريكلينا؟ اشتقتوا لي شوي ولا كثير؟ وأنا كثير اشتقت لكم. بدكم نسهر للصبح ونغني اليوم؟ نبلش بيا ليل ويا العين؟ مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. جيناك جيناك بنت الأصل ليا، ما حد خدها من بعناد السلم يريد العركاية. ايه طمنوني عنكم، انتم مرجلينا. اشتقتوا لي شوي ولا كثير؟ وانا كثير اشتقت لكم. بدكم نسهر للصبح وبنغني اليوم؟ نبلش بيا ليل ويا العين؟ مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. جيناك جيناك بنت الأصل ليا ما حد خدها من بعناد السلم ليريد العركة يقرب في السلم ياخدوا اللي يريدوا بالدار. نشد العزم واحرق قلبهم بالنار. في السلم ياخدوا اللي يريدوا بالدار. نعمل ترند بيبي مع بعض. ايوه تعال تعال تعال، افتح الكاميرا، اعطيني بيبي. ضووا تليفوناتكم. ضويتوا؟ إذا بدك موتي بنهار 100 مرة جربيها، تعرف كم مرة صرتك أنا جوانية، ما كان ببالي فرصة ولا لحظة أعطيها، مريت بإيدي ليا يا كل الحب إلكم. يلا غنوها. نظرة عيونك يا آمن، شو هالجمال اللي عليك، يعني ولا تخافي من بكرة baby baby baby، نظر بعيونك يا آمن، شو هالجمال اللي عليك، يعني ايدينا فوق فوق، يلا يلا. وخسرتي كل الناس علشانه، علشانه استحملت اللوم، سايب علينا كل يسيبني، ما تصورتش قدره في يوم. خسرتي كل الناس علشانه، علشانه استحملت اللوم، سايب علينا كل يسيبني، ما تصورتش قدره في يوم. يلا روح روح يا عيون لو صار من الارض نروح ندوب، لو رجعوا لرفاقنا بتهون. يا قلوب لو صار من الارض وتروح ندوب، لو رجعوا لرفاقنا سوا عنا عنا. والله على عيونك وعيون بيك سكيت طرفين، لما العالم شرافك تروح يا متحرك. يا يا عيون لو صار من الارض تروح، لو رجعوا لرفاقنا. يا قلوب لو خان من الارض وتروح ندوب، لو رجعوا لرفاقنا. صوت عالي كلنا سوا بتقول يا قلوب لو خان من الارض تروح ندوب، لو رجعوا لرفاقنا بتقول. يا قلوب لو خان من الارض تروح. يا ليل ويا عين من بعدك حبيبي مرتضى قولوا معي يلا. شوفي نجمك قمر، شوفي هكذا الجو نازلين من السما، أكون ملك الكون واصحى اللعبة ونجح أنا ولو الكم الكم. قولوا يلا روحوا. نازلين من السما. بتخيل بدي سقفة كتير كبيرة للفنان الكبير مرتضى فتيتي. هذا أخ عزيز جدا قام معنا بأكثر من واجب في لبنان، لازمنا نقوم بأكثر من واجب معاه في تونس. تحية كبيرة للعالمي عبود، شرفت. بعيونك آمن آمن، شو هالجمال اللي عليك، اللي عليك شو فاتن. يا جميل الروح يا الفن يا سهر الخدين، لو تعرف كيف شوفك انا من وشي خدين. روحي أنا نسوانك أهل العين، يا حضن وشعب وبلا. يلا سوا صبرا صبرا صبرا، روحي وقلبي عارف صبرا، اللي حسنا شي خسرة الأسباب. صبرا صبرا صبرا، روحي وقلبي عارف صبرا. لعيونك عم قتل وانت عيونك تقتلني، لا مو العذاب انا وعيونك تقبرني. لا مو العذاب انا وعيونك تقبرني، لو تراب انا ليك معي، لو تصوت انا ليك معي، لو ناس انا بعطيك معي، والله والله بس ضلي. لو تراب انا ليك معي، لو تصوت انا ليك معي، لو ناس انا بعطيك معي، والله والله بس ضلي. يلا روح روح. قلبي عليها يا ماما، يا ماما، لك يا ماما، قلبي ليها حرجنا. من شدة واحد الله بعت لي اياك يا صوت الورود، من شدة وحدي الله بعت لي اياك. اسمعي قلبي لو عكرت العمر لكن الرب عيشنا. اسمعي قلبي لو كان العمر بقى كم زقة وحق الرب عيشنا. أنا كتبت لجماعة عمر لما كانوا الناس عم يفوتوا على بيوت اللاجئين بيكسروا لهم بيوتهم. يفوت للفن لأنه عنده شيء يحكيه ولأنه عنده شيء يوصله، وهذا اللي بينجح. يا. لحم الزلم أكل عليك روح فينا. والله ما ينسى كيف الأصل ينعاد، ريح الغزل ينعاد، بدك يكون القلب جيناك جيناك بنت الأصلية، ما حد خلابك بعناد السلم، يريد العركة يقرب. ايه طمنوني عنكم، انتوما ملكلينا اشتقتوا لي شوي ولا كثير؟ وأنا كثير اشتقت لكم. بدكم نسهر للصبح ونغني اليوم؟ نبلش بيا ليل ويا العين؟ مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. جيناك جيناك بنت الأصلية، ما حد خدها من بعناد السلم، يريد العركة يقرب في السلم، ياخدو اللي يريدوا بالدار، نشد العزم واحرق قلبهم بالنار. في السلم ياخدو اللي يريدوا بالدار. اسمعوا الجمهور كيف حيغني معي، كثير مبسوط فيهم. تعال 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 تعال. يلا غنوا معي. بارك الله فيك. قلبي عليها يا ماما، يا ماما، لك يا ماما، تركي ايديها حنجدان يا ماما. مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. جيناك جيناك بنت الأصلية، ما حد خدها من بعناد السلم، يريد العركة يقرب. مرحبا تونس، اشتقت لكم كثير. يلا معي. ايه طمنوني عنكم، انتم مركلينا. اشتقتوا لي شوي ولا كثير؟ وانا كثير اشتقت لكم. بدكم نسهر للصبح ومنغني اليوم؟ نبلش بيا ويا العين؟ والسما تشهد على يوم يا اخوان، لك روح ترجع لي رميتني من حصاني خبوك الاسماني ويا ويل شو خوار. رميتني من حصاني ويا ويل يا خيال، خبوك الاسماني. قولوا معي يلا يلا. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العيد هيئتين بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين من بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العيد يأتيني. بنظرة زوينة. طب عد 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 يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. عمر يا العيد هيئتين بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. طب عد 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 يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. عمر يا العيد هيئتين بنظرة زوينة. يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. عمر يا العيد يأتيني بنظرة زوينة. طب عد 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 يا ليل ويا العين، من بعدك عمر ما هوينا. قلبي عليها يا ماما، يا ماما، لك يا ماما، بدي ايديها هالمجدان يا ماما. نظر بعيونك آمن آمن، شو هالجمال اللي عليك، اللي عليك شو فاتن. اسمعوا للجمهور كيف حيغني معي، كثير مبسوط فيهم. تعال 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 تعال. يلا غنوا معي. ويا ليلى جيتك بتخيل. بدي سقفة كثير كبيرة للفنان الكبير مرتضى فتيتي. بعيونك آمن. شوف يا كل الشو نازل من السماء، يكون ملك الكون وافهم لعبة والله وانجح لو الكم الكم قولوا يلا روح. واهضم شعب واكثر ناس بتحب الحياة والفن بالدنيا كلياتها. اللي بغاك ما عاد يبالي، عاد احباب من صاف من ثاني، تبعث لي جواب وتقول تهواني، تقرا الفين كتاب تاخذ. نقول لك على قلوبها ترزاق. معناها اليوم puisque مع صاحبي وصديقي اللي ماناش نسمعوا من بعضنا sincèrement، معناها ماناش نسمعوا من بعضنا بالحق. اني دوب ما هبطت مشيت له ال loge، وهو كان ممكن اكثر انسان في لبنان فرح بيا واحط بيا في لبنان في وقت اللي كان صعيب برشا. اليوم ما ريتش ناس هكا، ناس ت préférer artiste على artiste. معناها ريت الحمد لله ال prestation تاعي ناجحة، نسمع ال prestation تاعو ناجحة على الاخر. هذه الحقيقة الحاجة اللي حبينا نوصلوا لها. اليوم الناس اللي جات على راسنا، الناس اللي جات ان شاء الله تكون عدت سهريه حلوة. اني ارجح ونستخايل انه الناس اللي جات عدت سهريه باهيه، متنوعة برشا، دسمة برشا، اكثر من ساعتين موزيكا وكا. ونتصور بالناس باش يسمعوا برشا حاجات، معناها باش يسمعوا غناء مرتضى، غناء الشامي، الموسيقى التقليدية الشامية. ريت غنى جورج وسوف، والموسيقى التقليدية التونسية سمعتوني غنيت يا ليلي جاتك بتخيل وغيره. ان شاء الله الناس اليوم، ان شاء الله الناس روحت فرحانة. اللي في قلبي منزل، اللي في قلبي رب ليل وطال ومدواها، كان سيجار وجمرتي من نار هواها، طير وطاير في سماها، كنت ناسي ما تفكرنيش في اللي ناسيها. سؤال؟ لا والله. خويا في لبنان شالني على راسي، لازم في تونس شيلوا على راسي. لا والله يا حبيبي. هاي هاي هاي. سؤال؟ لا والله. خويا في لبنان شالني على راسي، لازم في تونس شيلوا على راسي. لا والله يا حبيبي. هاي هاي هاي. سؤال؟ لا والله. خويا في لبنان شالني على راسي، لازم في تونس شيلوا على راسي. لا والله يا حبيبي. هاي هاي هاي. رياض وينو رياض؟ Ça y est, c'est bon, c'est bon, c'est que bien. Ça y est. صح، بارك الله فيك. بعت قلبي ولا نسيت كل شي، يا ما قالوا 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 ضاع. بعت قلبي ولا نسيت كل شي، يا ما قالوا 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 ضاع. بلدين وشحادة خدت انا غرامة، رميتني للعداية ما حكيت عن غرامة. يا ماما وليه هي بلدين وشحادة خدت انا غرامة، رميتني للعداية ما حكيت عن غرامة. يا ماما وليه يشغلوني عيونك يا عيوني، يرسموني اقلام بحكيكي موسيقى يا دقيقة كنا سنة. شكرا عبسي. حبيبي مرتضى قولوا معي يلا. شوفي نجمة قمر، شوفي أكل الجو نازل من السما، يكون ملك الكون وافهم لعبة والله وانجح لو لو. الكم الكم قولوا يلا روحوا.